وده منظر يرضى ربنا ده؟ ايه يا جدعان ده؟ في ايه بس؟ Bye bye, Montreal. Chloe, strong girl, Chloe. Bye bye, yucky weather. ازيكم يا شباب؟ قررت ان احنا نغير اوتيلات تغيير. ساعات بحب اقسم رحلاتي كده، اروح اوتيل اول 3 ايام، بعدين اغير اروح اوتيل تاني 3 ايام تانية. الاوتيل ده واخد الدور الاخراني بتاع الهاني مون. نشوف بقى. ازيكم يا شباب؟ انا قلت اعمل الفيديو ده بس لازم انقي المكان المناسب، واظن ده المكان المناسب. طيب عاوزين النهارده هنتكلم زي ما الفيديو بيقول ازاي تعمل فلوس في مجال الفتنس. مبدئيا مجال الفتنس مش سهل
ان انت تعمل فلوس فيه سبب واحد. ايه السبب ده؟ ان الموضوع بقى منتشر كتير قوي، يعني بالانجليزي اسمه الماركت ساتوريتد. ان انت تبقى مدرب اونلاين او ان انت تعمل فيديوهات بخصوص الفتنس وتحاول تعمل فلوس منها، الموضوع ده بقى متكتر منه كتير قوي. طيب ايه الحل؟ الحل ان انت يبقى عندك قصة، لازم يبقى عندك حاجة تميزك من بقية الناس التانية، سواء شكلك، بكلمك بجد مش بهزر، سواء يعني لو انت كنت واحد وسيم وطويل، ربنا طبعا مش رزقني في حته الطول دي، يمكن عندي كاريزما اكتر مما عندي شكل، بس في ناس كتيره حتى شباب عندكم في مصر بيبقى شكلها حلو للكاميرا، طويل وعريض وجسمه شيك يناسب ان هو يعمل فيديوهات. فاما تاخد حاجه زي كده وايه تركز عليها بان انت تعمل مثلا الموضوع اللايف ستايل اكتر من ما هو بس فتنس، وتشوف حاجه تميزك. انا مثلا بحس الحاجه اللي تميزني في الفتنس القصه بتاعتي، ان انا سافرت مكان وما كانش معايا امكانيات وما كانش معايا فلوس وبتاع، وبدات في بشتغل شغلانات غسيل مواعين بقى، وبشتغل في بنزينه تلميع عربيات وكل الكلام اللي انتوا عارفينه ده. فاظن القصه دي هي اللي جابت الفانز بتاعتي. وما تنسوش حادثه الموتوسيكل بتاعتي من مصر والحريقه بتاعتي، وكسبت بطوله كندا واحترفت. فدي قصه، من القصه دي تبني الاودينس بتاعك. لما تبني الاودينس بتاعك ساعتها بقى تنتقل من مجال ان انت عندك فانز، تحول بقى ايه ان انت تدي خدمه للفانز دي. ودي طبعا اول خطوه ان انت تعمل فلوس في مجال الفتنس اندستري، الخدمه اللي انت بتوفرها للفانز بتوعك. لازم طبعا عشان توفر الخدمه دي لازم تبقى متاهل ان انت تعرف توفر الخدمه دي. فلو انا مثلا انا اونلاين كوتش، وعندي الحمد لله كلاينتس في جميع انحاء العالم، عندي كلاينتس في هونج كونج، في استراليا، في اوروبا، في امريكا، في كندا. بس ليه؟ لان على مدى السنين تطورت من نفسي واتأهلت ان انا اعرف اعمل كوتشنج للناس اللي زي دي، سواء انت داخل بطولة او سواء عايز بس تحسن من جسمك. ليه انا مركز للاونلاين وليه بركز في البرامج؟ لان انا مشواري بدأ ببرنامج واحد كابتن في مصر ظبطهولي من 11 سنة، ومشيت على البرنامج ده وما كانش معايا ساعتها فلوس ان انا اديها له ان هو يتابع معايا، فخليته بس ايه يديني برنامج واحد بس وانا امشي عليه لوحدي. وطبعا البرنامج ده هو اللي خلاني دلوقتي اركز في برامج اكتر للناس اللي معهاش فلوس كفايه ان هي تشترك في كل الكوتشنج الكامل، وان انا اتابعهم. فبرضه ايه عندي بعرض برامج مخصصه الناس تمشي عليها من غير المتابعه بتاعتي. فانا ده تركيزي، وده انا بنيت البورتفوليو بتاعي على النقطه دي. فانت برضه لازم تلاقي نقطه ان انت تبني عليها البورتفوليو بتاعك. بعد النقطة دي لازم طبعا توفر، غير ان انت الخدمة بتاعتك لازم توفر كونتنت، يعني لازم الفيديوهات بتاعتك او الحاجات اللي انت بتنشرها مميزة، مش سواء مجرد بس ان انت بترفع حديد. ما كلنا بنرفع حديد وجسمك دايما هيبقى في حد جسمك جسمه احلى من جسمك او شكله منبهر اكتر من جسمك. فلازم برضو الحاجة اللي انت بتوفرها تجذب الناس ليك. ودي اول نقطة، ازاي تعمل فلوس في الفتنس اندستري. اول خطوات اللي انت تاخدها، اديتك جايد لاين بسيط، وهنكمل طبعا في بقيه الفيديو على نقط تانية نركز عليها. بس قبل ما نكمل، الشمس حلوه والميه دافيه، ايه طبعا عاوز ياخد له غطس في الميه دي. شوية فاكهة كده على الصبح. تعالوا نشوف ده ايه. سوسيس لأ، ما باكلش بورك. بيكن ما باكلش بورك. سكرامبلد ايجز وماجي. تمام.
مكسيكان ستايل بورك، لا سبانيش تورتيا. هو ده، هو ده. اديله نقطة تانية يا شباب احب اركز عليها. انا قلت لكم الطريقة او الميكانيزم انك تبتدي في مجال الفتنس اندستري، انك تعمل مكسب منه. في طبعا نقطة تانية اللي هي اصعب من كل ده. النقطة دي ان انت طبعا يبقى عندك الموتيفيشن انك تعمل كل ده، او التحفيز انك تعمل كل ده. من اهم نقط ان انت تسأل نفسك كل يوم قبل ما تعمل اي حاجة، انت عايز ايه من الدنيا دي؟ ده حد في كندا علمها لي، صاحب شركة مكملات. كان بيشوفني دايما بحط على الفيسبوك حاجات سلبية، او دايما بتخانق، مش بتخانق بس يعني مثلا لما بتكلم على حاجات سياسية مثلا المفروض ما اتكلمش عليها، حاجات من دي يعني ملهاش اي ايه دخل في المشوار بتاعي، او ملوش اي دخل بنجاح، او ملوش دخل باي حاجة. فسألته، هو اسمه ادريان، قلت له ادريان انت يعني ازاي وصلت للنقطة دي في حياتك؟ وخدوا بالكم نقطة تانية، ما تتكسفش انك تسأل حد فاهم احسن منك، او حد وصل في مكان في حياته انت نفسك توصل له. سألته قلت له ادريان انت وصلت ازاي للنقطة دي؟ قال لي بص يا درة، انا هقول لك حاجة واحدة، هسألك سؤال. هو قال لي هسألك سؤال، قال لي انت نفسك ايه من الدنيا دي؟ قلت له يعني نفسي انجح طبعا، و يبقى عندي الامكانيات ان انا اوفر حياة حلوة لاولادي، واعيش حياة حلوة وانجح في كمال اجسام. قال لي طيب قبل ما تعمل اي حاجة او تكتب اي حاجة على الفيسبوك او تنشر اي حاجة، اسأل نفسك السؤال ده، انت عايز ايه؟ ولما تيجي ترد على السؤال ده، شوف الحاجة اللي انت جاي تكتبها على الفيسبوك او تعملها في حياتك، مش شرط على السوشيال ميديا، ممكن برضو في حياتك الخارجية عن النت. قبل ما تعمل اي حاجة اسأل نفسك هل الحاجة دي هتساعد انك توصل النقطة اللي انت عايز توصلها في حياتك ولا لا؟ ومن ساعة ما قال لي الكلمة دي، من ساعة ما قال لي الكلام ده، حياتي اتغيرت. لان كل حاجة بقيت اعملها، بقيت اكتبها، او حتى طريقة تفكير، بسأل نفسي هل اللي انا هعمله او هل اللي انا هيقوله هيساهم او هيساعد في الوصول للمكان اللي انا عاوز اوصله ولا لا؟ لو لا يبقى بعملهاش، لو يبقى بعملها. واحد من كام يوم سألني، قال لي دور انت ما بتتكلمش ليه على اي حاجات سياسية بتحصل او المشاكل اللي احنا بنشوفها على الاخبار وكده؟ ما ردتش على الشخص ده لان مش عاوزه يزعل مني واقول له لا، او يعني في حاجات ما بحبش اتكلم فيها لان ممكن تعطل ان انا اوصل للمكان اللي انا عاوز اوصله في حياتي. فاللي انا بحاول اوصل له انك حاول تفادي مواضيع مش هتساعدك في مشوارك، مش بس تفادي مواضيع، تفادي ناس. انت لما تكبر، الناس اللي كبروا معاك مش شرط يكونوا اصحابك لما تكبر، لان لما انت عايز تتقدم في حياتك وتمشي لقدام، مش كل الناس هتمشي معاك في المشوار ده، مش كل الناس هتتقدم معاك. زي مثلا لما بتغير عربيتك، انا عارف ان انا ممكن يبان كقسوة شوية، بس هي مش مسألة قسوة، بس هي حاجات نسيساري او حاجات لازم تتعمل
عشان تتقدم في حياتك. ان انت زي ما بتغير عربية ساعات لازم تغير الناس اللي حواليك، لان في ناس بتبقى بص زي مش عاوز اقول زي السم يعني، بس في ناس بتبقى سلبية بشكل ان هي كمان بتحدف عليك الطاقة السلبية دي، وبالتالي تأثر في حاجات كتيرة قوي بتعملها في حياتك. فمن الحاجات يعني التيبس اللي انا بحاول اديها لك ان انت تفكر فيها اللي ممكن تساعدك يعني. vegetables, chicken, quesadilla, وصام مع waffle. فاكهة. Chloe, what are you having? Lots of stuff. تابعونا يا جماعة على اليوتيوب، اعملوا سبسكرايب لقناة اليوتيوب بتاعتي، ونشوفكم ان شاء الله الحلقة الجاية.